Bonjour tout le monde, bonjour les filles et bonjour les mamans, ça va كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير على خير ويلقاكم الفيديو ديالي بأحوال جيدة ان شاء الله. فعندي واحد الفئة من الامهات اللي متابعيني، كنفرح بزاف ملي كنلقى تعاليق زوينه بحالهم، فشكرا لهم من هذا المنبر. اليوم جيت نشارك معكم دي غاسيت اللي ساهلين بزاف بزاف. اول حاجه اللي هي حريشه على طريقتي، كنحتاج لها مكونات بسيطه غنخليهم لكم في صندوق الوصف. اول حاجه كنحتاج جوج كيسان ديال العنبه ديال السميده، فانايا درت هاد الكميه تقدروا تضاعفوها. كنحتاجوا كاس الا ربع ديال الزيت، زيت المائده، واحد الخميره حمراء، واحد الفاني، جوج معالق ديال سنيده، وجوج معالق ديال نيدو، اولا تقدروا ديروا كاس الحليب والماء. تقريبا هنايا ما بين كاس حتى لكاس ونص اللي غنحتاج ديال الماء، حتى كنرملها مزيان مزيان بهاد المكونات. كما قلت لكم الحاجه الوحيده اللي زايده فيها هي الفرماج، فصدقوني كيعطي واحد لوغو الفرماج المربع اولا المثلث رائع. داك لوغو ديال الملوحه مع الحلاوه، عرفتي واحد المذاق اكثر من رائع، وكيجيو هشاشين بزاف بزاف. كنحاول نزيد ليها الماء شويه بشويه، حتى كتكون شويه جاريه، ما نخليهاش تكون ثقيله، حيت راكم عارفين السميده كتشرب الماء. كنغطيوها وكنخليوها على جنب حتى تشرب لنا مزيان مزيان. كما كتشوفوا معايا هذا هو القوام ديالها. نحاولوا نغطيوها ونخليوها على جنب، وغادي نقاد معكم بطيبيطات على شكل مربع اللي كيجيو رائعين. نحاولوا هكا نبتكروا شي حاجه نبدلوا في الحوايج اللي مولفينهم هكا مولفين شكل دائري. فهاد النهار جيت درت بطيبيطات على شكل مربع. شاركت معكم العجينه ديال البطبوط، حيت ديجا سبق لي شاركتها معكم في فيديوهات سابقه. العجينه المعتاده، غير هنايا ما كترتش ليها بزاف الفينو. كنحاول انني ندلكها غير شويه هكا بيدي، ونسرحها بالدلك ونقطع باشكال مربعه وصافي. نديروها هكا في شي سربيطه ولا شي بلاطو، نغطيوها مزيان ونخليها تخمر شويه باش تجينا ناجحه اكثر وتجينا منفوخه ويجيو طايبين زوينين. وصافي هادشي اللي كاين. المهم نتوما كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ كي دايرين مع هذا الحجر الصحي؟ نتمنى انكم تكونوا ولفتوا. صراحه حنا كنولفوا، راكم عارفين الكوزينه كتلهي فيها اكثر الوقت ممكن، كتلهي في الدار. اللي كيلقى واحد المشكل صغير اللي هو الدراري الصغار اللي صراحه كيقنطوا بزاف بزاف، حاولوا ديروا لهم هكا شي حوايج باش يتلهاو. غنشارك معكم لاباطا مود لي في ميزون كيفاش تقدروا تقادوها لهم. حاولوا تعمروا لهم وقتهم د الفراغ بالقرايه، عطيهم يقراو دروسهم، حاولوا تشغلوا ليهم هكا بكتوبه باللعاب جداد. تقدروا من ابسط الحوايج تخلقوا لهم شي حاجه انهم يديروها. وما تنساوش كما كنقول لكم ديما، ما تنساوش ريوسكم، تهلاو في ريوسكم، راه ما كاينش اللي غيتهلا فيك. ما تهمليش راسك. هذه هي الوقت فاش تبيني حداكتك، هذه هي الوقت فاش تهلاي في عائلتك، هذه هي الوقت فاش تهلاي في وليداتك. جبدي الوصفات اللي عندك، جبدي المعينات اللي عندك، جبدي الحويجات اللي زوينين عندك، وما تنسيش تهلاي في راسك وتهلاي في راسك. ان شاء الله نلتزموا بالقوانين ونلتزموا بالقواعد ديالنا ونلتزموا بالحجر الصحي ديالنا، ما بقى قد ما فات ان شاء الله، ونرجعوا الحياه اليوميه ديالنا وندوزوا رمضان ديالنا بخير وعلى خير. هادشي اللي كنتمناو، ونتمنوا من الله انه يحيد هاد الوباء وهاد البلاء على الامه الاسلاميه والغير الاسلاميه، على العالم باسره. وان شاء الله نرجعوا لحياتنا اليوميه، وهذا هو الاهم، ونشوفوا حبابنا وعائلتنا بخير وعلى خير وما نقصنا حتى شي حد منهم. الله يخليهم لنا ويخليهم لكم كاملين يا ربي. جيت باش نطيب الحريشات ديالي. اول حاجه كنحتاجو هي شي جبانيه نديرو فيها شويه ديال السميده، نبقاو نرشو بها. ضروري المقله ديالنا خاصها تكون تيفال نهائيا ما كتلصقش. نحاولوا نديرو هكا كويرات، نرشو يدينا ونهزو كويره، نديروهم يكونوا متساويين في الحجم، نحطوها ديريكت في المقله، نحاولوا غير نقرصوها هكا شويه بيدينا وصافي. كنستمروا على هذا الشكل. نقدروا نحتاجوا هكا قطاعه اولا شي سخكل. صراحه طاح دايا ولكن ما عملتوش، حاولت نديرهم هكا اشكال غير بيديا وصافي. كما كنقولوا خاصنا نديروا البوطه فتيله يا البنات، فريمون ناقصين عليها ديال بصح باش يطيبوا لنا على مهل، وما نساوش عليهم نهائيا. نبقاو نقلبوهم شويه بشويه. صدقوني البنات كيجيو اكثر من رائعين، فريمون زوينين بزاف بزاف وهشيشين.
كما كتشوفوا معايا حبيباتي نعطيهم وقتهم ديال الطياب كيجيو اكثر من رائعين، هشيشين. تخيلوا معايا داك لو كو ديال شي حاجه مالحه بحال هكا والحلاوه كيجي اكثر من رائع. جربوا هاد القضيه ديال الفخوماج كيجي بنين بزاف وكيوليو هشاشين. هنايا فطابو عندي كنحاول نحطهم هكا في شي طبسه ديال التقديم فاش غادي نقدمهم وصافي غادي ندوز باش نطيب البطيبيطات اللي سبق لي وجدت معكم بشكل مختلف مربع. جربوا هاد الشكل اللي وريت لكم صراحه غادي يجيكم زوينين بزاف بزاف. كنحاولوا كما قلت لكم نبدلوا في الاشكال اللي متعودين عليهم شكل دائري، نحاولوا نبدلوا شويه داك الشكل اللي كنشوفوا دائما اللي متعودين عليها في البطبوط نديروا هكا مربع كيجي كذلك زوين، شي حاجه مغايره شي حاجه مختلفه. وصافي غادي نقادو واحد الحشوه اللي كتجي سهله بزاف بزاف غادي نشاركها معكم. غير هنايا غنطيبهم كاملين وما غنساش عليهم نهائيا، وصدقوني البنات كيجيو اكثر من رائعين. غادي تشوفوهم معايا فريمون كيجيو منفوخين وخاويين من الداخل بالطريقه اللي بسيطه سبق لي شاركتها معكم ديال البطبوط الصغير. نتمنى منكم انكم ترجعوا تشوفوا لا فيديو ان شاء الله يا ربي وبقاو معايا حتى الاخر. كما شفتوا معايا الخبيزات كيجيو اكثر من رائعين يا البنات. صدقوني كما كنقول لكم ديما الصوره خير ودليل، رطيبين بزاف بزاف ومقطنين، والاهم من هذا الشيء انهم خاويين من الداخل. فبعد ما طيبتهم كاملين حطيتهم على جنب باش يبردوا ليا باش يجيوني ساهلين فاش ندير لهم الحشوه ديالهم. فهنايا جيت باش نطيب الحشوه. اول حاجه غنحتاج لها اللي هي بصيله كبيره او لموين نقدروا نحكوها او نقطعوها طريفات اللي يكونوا صغارين، وكذلك نحتاج ربيح فهنايا قطعتهم ودرتهم في الهاشواغ باش يجيوني ساهلين بزاف بزاف. كنشدو مقله اولا شي كاسرول فاش غادي نطيبو غنديروا فيها شويه ديال الزيت، غنديروا فيها البصله والربيع ديالنا، غادي نديروا هنايا الحشوه ديال الكفته. تقدروا ديروا ديال العدن تقدروا ديروا ديال الخضره اولا ديال الطون فاختياري. هنايا غادي ندير ديال الكفته، غادي ندير البصله ديالي كما قلت لكم شويه الزيت وبصيله. الربيع غادي ندير العطريه غنحتاج فيها مليحه بزار شويه ديال الكمون شويه ديال الخرقوم ونص ضامه البنه، درت غير النص. وضروري معلقه كبيره ديال المطاط، فراكم عارفين كنطيب بها بزاف وخصوصا شي حاجه هكا فيها كما كنقولوا غنعمروا بها شي حشوه كتجي زوينه بزاف كتعطي واحد البنه رائعه. تقدروا ديروا الصويا صوص، غير واحد الحاجه نقصوا من الملحه حيت راكم عارفين ديجا الصويا صوص مالحه. وصافي تقدروا ديروا الحشوه كما قلت لكم اختياريه ديال الكفته ديروها ديال الطون ديال الخضره محكوكه فاختياري، ديروا اللي متوفر عندكم، ديروا ديال الدجاج. صافي غادي نزيد الكفته
ونخليهم يطيبوا مزيان مزيان حتى كيطيبوا مزيان، ونحطهم في شي طبسيل اولا شي جبانيه حيبردوا لنا باش يجيونا ساهلين في العماره. هنايا كنصايب واحد العصير ديال الحامض اللي كيجي اكثر من رائع ومنعش. هنايا عندي حامضه ديجا، الا كيكون عندي واحد لا كونتيتي من الحامض كنغسلو كنديرو في الكونجيلاتور. هنايا كانت عندي ديجا كونجلي، كنجبدها قبل بشي ساعه ولا ساعتين حتى كتطلق ليا مزيان، كنقطعها كطريفات، كنطحنها في مونينيكس مع ايترو د الماء، حامضه مع ايترو د الماء. هنايا طحنتها مع شويه ديال الماء، من بعد كنصفيها وكنزيد ليها داكشي اللي بقى ليا من ايترو. كيجي البنات اكثر من رائع فريمون، بحال الشكل ديال ديتوكس. كيجي منعش. تقدروا تزيدوا ليه الخيار، ديجا شاركت معكم ديتوكس ديال الحمض، هذايا حمض بوحدو، تزيدوا ليه هكا طريفه ديال النعناع او الخيار او التفاح كذلك، كيجي بنين وكيجي رائع. تقدروا تنسموه بصاشي ديال الفاني، انا ما كنديرش فيه نهائيا لا سكر لا والو. وكذلك تقدروا ديروا حتى سكنجبير، واحد المرصو ديال سكنجبير طري، يا تحكوه ولا طحنوه معاه، كيعطي واحد البنه كذلك رائعه وكيحرق الدهون. وحنا بحاجه بحال هاد لي ديتوكس في هاد الفتره. وصافي غادي نزيد ليه داكشي اللي بقى ليا من الايدرو ونخليه على جنب يبرد، وغادي ندوز نعمر الخبيزات ديالي اللي ديجا سبق لي قديت معكم. انا نحتاج لا مايونيز اولا شي صوص باش ندهنو. هنايا درت غير شويه ديال لي صوص اللي عندي، شويه ديال اندلس وشويه ديال بيكي، فهما اختياريين. غادي نحتاجو فخوماج ساندويتش والحشوه بعد ما بردات، والبطبيطات. اول حاجه غادي ندهنو شويه ديال البطبيطات ديالنا بلي صوص. غنديرو مرصو ديال الفرomاج ساندويتش وغنعمرو بالكفته. فبقاو معايا حتى الاخر.
كيما شفتوا معايا البطيبيطات كيجيو على هذا الشكل فريمون كيحمقوا ما شاء الله زوينين وبنانين، حشوه سهله واقتصاديه. نتمنى انكم تجربوهم. حطيتهم على هذا الشكل في تبصيل هكا طويل، زوقتهم هكا بشويه ديال الطوماط سوريز وشويه ديال الربيع. الحريشات كذلك كيجيو بنانين. هذه هي الطبيله ديال الكوتي ديالنا، اسهل ما يكون بمكونات اللي متوفرين في اي منزل. كما شفتوا معايا درت شويه ديال الكفته ما كثرتهاش نهائيا، درت اللي متوفر عندي. كذلك العسل ديال الحامض كيجي اكثر من رائع، وراكم عارفين ديتوكس وعارفين الحامض راه زوين بزاف بزاف. وبريريد اتاي وشويه ديال الليدة صافي، الله يجعل البركه. وكسكروت زوين وسهل في المتناول. نتمنى انه ينال اعجابكم حبيباتي. ما تنساوش تخليو لي دي لايك اي دي كومونتير. شكرا لكم بزاف على المتابعه، شكرا لكم على المشاهده، والى فيديو جديد ان شاء الله. نهاركم مبروك حبيباتي. ميرسي بوكو.